هذه مسيرة للحراك التهامي انطلقت مساء أمس الأحد ضمن سلسلة من المسيرات والوقفات الاحتجاجية لمكونات تهامية وشبابية في مدينة الحديدة تطالب بخروج مسلحي الحوثي من مدينتهم وبسط هيبة الدولة المتهمة بالتفريط في قضايا هذه المحافظة. أنا أقول لأخوة الحوثيين ليس بيننا وبينكم أي ضغينة، ليس بيننا عقيدتكم لكم عقيدتنا لنا، كلنا نتجه إلى رسولنا صلى الله عليه وسلم. لماذا هذا التواجد؟ أنتم ناديتم بتطهير الفساد، بتطهير النظام الفاسدين، بوجود العدالة الحقة. هل العدالة هي في الاختطاف؟ هل العدالة هي في القتل؟ يتهم الحراك التهامي مسلحي الحوثي باختطاف أمين عام الحراك التهامي الأستاذ عبد الرحمن مكرم، وينسب إليهم مقتل مواطنين في شارع الخمسين ومفرق مديرية الضحي. تم الجلوس مع قيادات الحوثيين للتحاور حول موضوع وقضية الشيخ عبد الرحمن مكرم التي كانت مستغربة ومستنكرة، وجميع أبناء تهامة وجميع منظمات المجتمع المدني وجميع المكونات السياسية نددت بها من خلال اللقاء التشاوري اللي تم عقده في نفس يوم اختطاف المناضل الشيخ عبد الرحمن مكرم. الحوثيون الذين هاجموا قلعة الكورنيش منتصف الشهر الماضي واستولوا عليها يحملون الحراك التهامي مقتل أحد عناصرهم ويطالبون بقتلته كما يقولون، لكن قتل وجرح المواطنين الذين قتلوا على يد مسلحي الحوثي بحسب أقارب الضحايا لا بواكي لهم، فأجهزة الأمن والعدل تكتفي إزاء ما يحدث في الحديدة بالصمت والفرجة. عبد الحفيظ الحطامي لقناة سهيل الفضائية، مدينة الحديدة.